لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الحمد لله الواحد الأحد المتوحد بالوحدانية هو الله الفرد المتفرد بالفردانية هو الله العزيز المتعزز بالعزة هو الله القادر المقتدر بالقدرة هو الله الأول هو الله والآخر هو الله والظاهر هو الله والباطن هو الله قبل كل شيء هو الله وبعد كل شيء هو الله وما بكم من نعمة فمن الله فقولوا الله الله قوت قلوب المؤمنين بلا حول ولا قوة إلا بالله فحياة أرواح المشتاقين باتباع الذكر لا إله إلا الله ولو كانت الجنة نصيب العارفين بدون جماله فلا ويلاه وإن كانت النار نصيب العاشقين مع وصاله فلا شوقا ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله وصلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وسلم اعلموا أن الدنيا سجن المؤمنين وجنة الكافرين أولها بكاء وآخرها فناء وعاقبتها خراب الدنيا فان حاصلها حسرة وندامة وعذاب مسكين ابن آدم يرجو مسكين ثيابه كفن ومركبه جنازة ومنزله لحد وفراشه تراب وجلساؤه منكر ونكير
الحساب وما جمعه من الحرام فعليه عذاب وما جمعه من الشبهة فعليه عتاب فاعتبروا يا أولي الألباب. ويقول آدم صفي الله يا ربنا نفسي نفسي ويقول نوح صفي الله يا ربنا نفسي نفسي ويقول إبراهيم خليل الله يا ربنا نفسي نفسي ويقول إسماعيل ذبيح الله يا ربنا نفسي نفسي ويقول موسى كليم الله يا ربنا نفسي نفسي ويقول عيسى روح الله يا ربنا نفسي نفسي ويقول محمد رسول الله في عرصات القيامة يا رب أسألك اليوم أمتي أمتي ويقول سبحانه تعالى يا محمد رسول الله أمتك مذنب وأنا رب غفور إنه تعالى جواد كريم قدير عليم عظيم بر رؤوف رحيم. الحمد والعفاف
الذين اتبعوهم إلى دار القرار رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. وصلى الله تعالى على جميع المرسلين وعلى ملائكة المقربين وعلى عباد الله الصالحين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله تعالى عليه وسلم واجعلنا منهم، واخذل من خذل دين محمد صلى الله تعالى عليه وسلم ولا تجعلنا منهم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وأعز وأجل وأتم وأهم وأكبر. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح. قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر. فأما بنعمة ربك فحدث. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله
أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.